الغول وهو بيصحى من النوم، وفي الوقت ده بتحس نورة بالصدمة من اللي شافته، وساعتها بيتحرك الغول وهم بيجروا قدامه زي الفئران وبيهربوا بسرعة وبيركبوا الطيارة. وهنا بتصدق نورة أبوها وبتؤمن بوجود الغيلان وبيصوروه هما راكبين في الطيارة. وفي الوقت ده بتشوف الوزيرة وكل المسؤولين وبيكونوا مصدومين من شكله، وهنا بيأمروا قوات الجيش بالتدخل السريع علشان يخلصوا عليه. وفعلا بيجهزوا نفسهم وبيحضروا المعدات وبيروحوا للمكان اللي فيه الغول. وفي الوقت ده بيوصلوا للمكان وهم معاهم الأسلحة القوية ومستنينه يظهر. وبنشوف عم شكشك هو بيعتذر لبنته نورة بسبب الفترة الكبيرة اللي عاشها بعيد عنها، فبتقول له انت بابايا اللي ماليش غيره وبتنام في حضنه. وفجأة بيظهر لهم الغول وهم في اللحظة الرومانسية دي، وبيشوفوا النقيب ومساعد الوزيرة، وساعتها بيأمروا الجنود بالضرب عليه وفضلوا يضربوا عليه بالدبابات والصواريخ من كل اتجاه. وفي اللحظة دي بيكونوا فاكرين ان الغول مات، لكن بيتفاجئوا ان هو لسه عايش وما حصلوش اي حاجة، وبيفضل يضرب ويكسر في كل حاجة قدامه. وساعتها بيخبط عم شكشك وبيحدفه بعيد، وبيكون بين الحياة والموت.